رؤية القرآن الكريم في المنام إشارة إلى شيء مهم. هنتعرف في حلقة النهاردة عن تفسير رؤية القرآن الكريم، عن لو انت شفت ان انت بتقرأ القرآن الكريم، بتحفظه القرآن الكريم، شفت حد قرأ عليك آيات من القرآن الكريم، شفت ناس بتقرأ القرآن الكريم، وتفاصيل مهمة كتيرة جدا. تعالوا بينا نعرفها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في تفسير أحلام مع الأستاذ عزاز السمري، أخصائية تفسير الرؤى والأحلام. أهلا بك يا دكتور عزيز. اهلا وسهلا. حلقة النهاردة هنتكلم على تفسير رؤية القرآن الكريم في المنام. لو أول مرة تشوف قناتنا ما تنساش تعمل لايك واشتراك في قناتنا، ويلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد على أفضل الصلاة والسلام. في هذا الفيديو يا حبايبي سوف أتحدث معكم عن تفسير رؤية قراءة القرآن الكريم في المنام، سواء أنت بتقرأه أو بتكتبه أو ترى قوم يتجردون لكي يقرأوه أو بتحفظه أو ترى نفسك تحفظ القرآن الكريم أو أحد يقرأ عليك. تعال نرى إيه تفسير هذه الرؤى معنا في هذا الفيديو يا حبايبي. أول حاجة القرآن الكريم في المنام يا حبايبي. لو أنت رأيت روحك بتقرأ القرآن الكريم في المنام فبدل لهذا الإنسان، إذا كنت بتقرأه وأنت سعيد كده وفرحان، لازم أوضح لكم الحالة عشان تبقوا فاهمين. فبدل إن أنت إنسان بدلك على الشرف والسرور وعلى نصرك على أعداء وعلى تحقيق كل أمانيك إذا كنت سعيد وبتقرأ بطريقة جميلة. وإن كان يقرأ القرآن الكريم، كنت بتقرأ القرآن الكريم من غير مصحف، يعني انت بتقرا في الاول الرؤيه الاولى بتدل على لو انت بتقرا في مصحف. طب وان كنت انت بتقرا القران الكريم من غير مصحف فدي بيدل على رجل يخاصم في حق ودعواه حق. يعني ايه ازاي؟ يعني انسان بينه وبين حد امر، لكن هو على حق في هذا الامر، هو على حق في هذا الامر والله اعلى واعلم. فهذا انسان مؤمن خاشع يامر بالمعروف وينهى عن المنكر. بيدل على هذا الإنسان اللي بيقرأ من غير مصحف إنسان مؤمن خاشع يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر والله أعلى وأعلم. والرأى الإنسان إنه يتلو القرآن وهو يدري ما فيه، يعني عارف معانيه، يعني بيقرأ آيات القرآن في المنام وواضح وفاهم معانيه، فبيدل إن دي إنسان عاقل، يعني إنسان متزن وعاقل والله أعلى وأعلم. والرأى الإنسان أن القرآن الكريم يتلى عليه إن هو قاعد وبيسمعها في المنام، يعني بيسمع حد بيقرأ عليه القرآن الكريم في المنام. فمن الرؤى اللي بتدل على إيه؟ بس أهم حاجة حالة الإنسان في هذه الحالة، يعني لو رأى إنسان إن حد بيقرأ عليه القرآن الكريم ورأى إن حد يتلو عليه هذا القرآن بس هو في المنام لا يقبل، يعني مش عاوز يسمع هذا الكلام، فدي بيدل إن هذا الإنسان في أذى جاي ليه من ناحية السلطان، يعني بيدل على أذى سوف يأتي لهذا الشخص من ناحية السلطان أو عقوبة من الله سبحانه وتعالى، لأنه لا يريد أن يسمع أو لا يتقبلها في المنافع. دي معناها كده والله أعلى وأعلى. والرأى أمي دي إنسان يعني لا يعرف يقرأ القرآن، إنه يقرأ القرآن يعني هو أصلا في الحقيقة لا يعرف يقرأ، لكن رأى روحها في المنام إنه بيقرأ القرآن، فدي مش بتبقى محمودة لأنها بتدل على موته، هذا إنسان هيموت. طب رأى إنه يختم القرآن الجزء الأولاني بقراءة، طب الجزء الثاني رأى إنه يختم القرآن، فدي معناها إن كان ليه عند الله سبحانه فيدبه بل ليه عند الله ثواب كبير عند الله سبحانه وتعالى. يعني إيه؟ يعني هذا إنسان لو رأى روحه بختمها في المنام، خلي بالكم بالفرق بين الرؤيتين. الأولى رأى أنه يقرأ القرآن وهو أصلا مش بيعرف يقرأ في الحديدة، دي مش بتبقى محمودة إنها بتدل على قرب أجل. لكن لو رأى روحه إنه يختم القرآن إن قراءة وخلصه وبيختمه، فدي كان ليه عند الله ثواب، فبيبقى ليه دي لها أجر كبير عند الله سبحانه وتعالى. فدل على أن هذا الإنسان سينول ثواب كبير من الله سبحانه وتعالى وينال ما يتمناه، يعني كان عنده أمنية سوف تتحقق بإذن الله سبحانه وتعالى إنه ختم القرآن، فبتبقى من الرؤى المحمود. طب إذا رأى نفسه بيكتب القرآن الكريم في خزف أو صدف،
إذا رأى الإنسان نفسه في المنام إنه بيكتب القرآن الكريم في خزف أو صدف، فدي معناها الإنسان ده هيفسر القرآن للناس بس برأيه وبنفسه، إنه هو هيفسرها برأيه هو وبنفسه هو. طب افرض رأى نفسه إنه يكتبه على الأرض، يعني رأى في الرؤية إنه يكتب القرآن الكريم على الأرض، فدي بتبقى رؤية غير محمودة، إن ده كتاب الله وكلام الله ما يكتب على الأرض والناس بتدوس عليه، تبقى بدل دي إنسان زنديق، بدل إن هذا الإنسان زنديق يعرف نفسه كده، والله أعلى وأعلى. وأحيانا قراءة القرآن، لو إنسان بيقرأ القرآن وهو سعيد به، دي بقى بتبقى رؤية جميلة، وهو أحسن بيعرف يقرأها أصلا في الحقيقة. بتدل إنسان لو رآه وهو يقرأها في المنام وهو سعيد به، بيدل على قضاء الحاجات وصفاء الحال، فبتبقى رؤية محمودة لكل من يراها، يقوم يستبشر الله ويحمد الله سبحانه وتعالى، لأن دي رؤية جميلة لكل أمورها هتنقضي، وأمورها وحياتها هتصفى، هتبقى سعيدة، والله أعلى وأعلى. طب إذا رأى قوم متجردين يقرؤون القرآن، فالرؤية دي بتبقى إيه؟ بتدل على حالة هؤلاء القوم، لأن هؤلاء القوم لهم أهواء فقد تجردوا لها، يعني عندهم هوى وأمور كده في حياتهم بتجردوا لها، والله أعلى وأعلى. طب افرض الإنسان رأى في المنام إنه حافظ للقرآن، هو في الحقيقة لم يحفظه، يعني هذا الإنسان رأى روحه في المنام حافظ. أنا بوضح وعيد عشان تستفيدوا يا حبايبي. أنا رأيت نفسي في المنام حافظ للقرآن وأنا في الحقيقة لم أحفظه، فدي إنسان لو كان بيتمنى ملك فهيناله بإذن الله تعالى، إنه حافظ كتاب الله، ربنا ورانا حافظ الكتاب، فمعناها دي بشرى ليك من الله سبحانه وتعالى بملك وخير قادم لك هتمتلك، والله أعلى وأعلى. طب افرض الإنسان رأى أنه يسمع القرآن وهو سعيد بسماعه، جميل، تبقى رؤية جميلة، لأن بتدل على أن الإنسان هيقوى سلطانه وهيبقى له مكانة، وخاتمته هتبقى حسنة، يعني الخاتمة بتاعته هتبقى حسنة، وربنا هينصر ويعيذ من كيد الكائدين، فبتبقى بشرى جميلة لمن رآها في المنام. إذا رآه وهو سعيد وبيسمعه وسعيد، يبقى هيعلى مكانته وهيقوى سلطانه، هيبقى ليه رفعة، وخاتمته هتبقى حسنة، يعني هتحسن الخاتمة بتاعته، وربنا هيعيذ من كيد الكائدين وينصر عليهم، والله أعلى وأعلى. طب افرض الإنسان كان مريض ورأى أنه يقرأ شيء من القرآن وهو كان مريض، يعني تبقى رؤية جميلة للمريض عشان يقوم يستبشر خير ويحمد الله سبحانه وتعالى. لما يكون إنسان مريض ورأى روحه إنه بيقرأ شيء من القرآن في المنام، تبقى تدل على الشفاء تعالى شفاء من الله سبحانه، رسالة ليك يا حبيبي يا مريض، يا اللي بتعاني من تعب في حياتك، يبقى شفاء من الله سبحانه وتعالى ليك. ودي لقوله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، صدق الله العظيم. فبتبقى من الرؤى المبشرة. وتلاوة القرآن بتدل على كثرة الأعمال الصالحة يا حبايبي، الإنسان ما يرى روحه في المنام بتلو كثير، فبدل إن هذا إنسان بيعمل أعمال صالحة كثيرة، وربنا هيعلي في درجاته في الدنيا وفي الآخرة، والله أعلى وأعلم. هي كلها اجتهادات، إن أصبنا من الله وإن اخترنا فمن نفسنا. وبتمنى يا حبايبي إذا عجبكم الفيديو تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة عشان كل شيء جديد يوصلكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.